ما هو مش طبيعي ان انا انزل فيديو امبارح اكلمك ان وسام ابو علي مستمر مع النادي الاهلي، والنادي الاهلي طلع بيان، وكنت بقول لك في فيديو قبلها ان انت ما تصدقش اي حاجه بتطلع من الاعلام ومن الصحافه طالما النادي الاهلي ما نزلش حاجه رسميه. وفعلا النادي الاهلي طلع ونزل حاجه رسميه وقال لك ان وسام ابو علي مستمر، وان احنا قفلنا باب المفاوضات مع النادي بخصوص بيع اللاعب. خلاص بقى، طالما قفلنا باب المفاوضات يبقى الموضوع اتقفل. لا، نتفاجئ امبارح ان كابتن شوبير طالع بيقول لك ان وسام قعد مع الناس، قعد مع الاداره بتاعت النادي الاهلي، وبيتكلم ان الراجل عايز يطلع وشايف ان العرض اللي جاي مناسب ليه. طيب انت كوسام ابو علي شايف ان العرض او المقابل المادي اللي جاي لك مناسب ليك انت، فالنادي شايف ان المقابل المادي اللي جاي للعقد بتاعك كبيع مش مناسب ليه. والنادي طلع وقال ان انا اقل من 10 مليون دولار انا مش هبيع وسام. فانت عايز تفرض ازاي على النادي ان هو يوافق على العرض طالما النادي شايف ان العرض مش مناسب ليه؟ انت شايف العرض مناسب ليك، بس النادي شايف ان العرض مش مناسب للنادي. انت كفلوس باصص لها ان هي فلوس وان الفلوس مناسبة ليك، النادي برضه باص لمصلحته المادية وشايف ان العرض مش مناسب ليه. فانت ما تفرضش بقى على النادي ان انت لا العرض مناسب وانا عايز امشي. لا، النادي يشوف مصلحته فين. طول ما انت عقدك ساري مع النادي انا من حقي ان انا اشوف مصلحتي كنادي. طالما انت شايف مصلحتك كلاعب، بص لمصلحتك وانا هبص لمصلحتي. وطالما العقد ساري يبقى انا مصلحتي اللي تمشي عليك مش مصلحتك اللي هتمشي عليا. ده منطقي جدا. انت بقى كلاعب هتلتزم، هتتمرن، هتدخل مع الفرقة، هتكمل عقدك مع النادي، والنادي قالك ما عنديش مشكلة ان انا ابيعك لو اجالك عرض مناسب. غير كده انا مش هبيعك، والنادي ليه الحق ان هو يعمل كده. انت بقى دورك كلاعب ان انت تلتزم، تتمرن، تشارك مع الفرقة. ما اتمرنتش كويس، شايف نفسك هتتمرد الفترة الجاية، ما عندناش مشكلة. عندنا بدل المهاجم اتنين، عندنا جراديشار لما انت اتصبت الموسم اللي فات قدم مباريات فوق الممتازة وعمل موسم كويس جدا، وخصوصا مع كولر قبل ما الكابتن عماد يرجع وقبل ما انت ترجع من الإصابة. عندنا محمد شريف رجع تاني، وبالمناسبة كان هداف النادي الأهلي في الدوري قبل كده، فهو مهاجم برضه مش قليل. فانت شايف نفسك ان انت هتتمرد على الفرقة فانت مش هتشارك، وهتتركن على الدكة وهتصد على الدكة. شايف نفسك ان انت هتدي الفرقة زي ما غيرك ادى الفرقة، وكل الناس كلها عارفة ان هو كان ماشي، والنادي عارف ان هو كان ماشي وعقده كان هيخلص وهيمشي. عادي، مفيش مشكلة، النادي قدر ان هو يستفيد باللعيبة لعند اخر يوم ليها في العقد. فانت بقى كوسام انت اللي هتحدد مصيرك الفترة الجاية. التزمت هتشارك، يجيلك عرض كويس النادي هيبيعك. ما التزمتش واتمرضت مفيش مشكلة، هتتركن على الدكة، هتطلع بره السكور، وانت اللي هتصد في الاخر، وانت اللي مش هيجيلك عروض. دي الخلاصة في قصة وسام ابو علي، والسلام عليكم.